عريسنا البارح خالد بن سعود المشعان ما شاء الله عليه حافظ القرآن بالقراءات العشر، وهو أيضا يجيز. نبي أبي أسأله الآن عن القراءات، ناخذ فكرة، لأنه يعني يمكن يعطينا فكرة مختصرة أفضل من الواحد يقرأ مواضيع متشعبة ومطولات، فيعطينا فكرة باختصار. إذن شيخ خالد، أنت كيف ومش قصة القراءات هذه؟ طبعا الكيفية الكلمة القرآنية هذه تعزو كل قارئ. يعني كل قارئ حسب لهجته هو شخصيا ولا حسب ما سمع من الرسول؟ وليش وش سبب هالاختلاف؟ النبي صلى الله عليه وسلم ينزل على القرآن صار يخاطب كل أمة حسب لسانه، كل قوم على لسانهم. لذلك كل قوم أرسل لهم يعني كانوا قرآن لهم. هذا كانت يعني من معجزات القرآن. تقصد كل ناس، كل قبيلة، كل منطقة حسب اختلاف اللهجات يعني؟ اي نعم، هذا الشيء. طيب في شيء ثاني؟ معجزة يعني القراءات ان الآية الواحدة تدل على أكثر من معنى، مو على معنى واحد يعني. جميل. هذا المعجزة. حلو، جميل. آية هناك تبلو كل نفس ما أسلفت، الرواية الثانية هناك تتلو كل نفس ما أسلفت. تبلو غير تتلو، تختلف. اي نعم، هنا بلاء وهنا يعني الأولى ابتلاء، والثانية تبلو كل نفس، وهناك تتلو تتلو عن ما فعلها. طيب هذا ما يعتبر تعارض في القرآن؟ يعني هذا ما يفتح باب للي بيشكك والمنافقين واللي قالوا متشابهات ومختلفات ومدري ايش؟ هذا من باب اختلاف التنوع، مو اختلاف التضاد. جميل. لأن القرآن ما يعني عندنا مثلا خلاف القراءات ما يطلع من ثلاث أشياء. الأول أنه لغات. أعطيك مثال عليه. جميل، تفضل. مثل اهدنا الصراط المستقيم، جاء الصراط المستقيم، جاء الصراط المستقيم، كلها لهجات قبائل لكن المعنى واحد. معنى واحد، اختلاف اللهجة. طيب الاختلاف الثاني؟ يدل على المعنى واحد. والاختلاف الثاني؟ الاختلاف الثاني مثل قول يعني مالك. الاختلاف الثاني وش؟ اللفظين يختلفون بالمعنى لكن المدلول واحد، مثل مالك وملك. جميل، مالك يوم الدين وملك يوم الدين. المدلول واحد لكن اللفظ مختلف. اللهجات. احنا نقول مثلا عندنا مثلا الصراط المستقيم. في ناس يقولون الزراط وناس يقولون الزراط. يعني هذا ما هو اختلاف باللهجة، يعتبر صراط وزراط اختلاف باللهجة، لكن مالك وملك اختلاف باللفظ نفسه. لكن المعنى واحد. كل واحد يدل على معنى. مالك يوم الدين تدل على معنى، وملك يوم الدين تدل على معنى، لكن كلها تؤدي الى الله عز وجل. جميل. طيب والاختلاف الثالث وشو؟ الاختلاف الثالث انه تختلف ويدل على يعني تختلف اللفظ وايضا المعنى. والمعنى على المدلول. مثل بل عجبت ويسخرون النبي صلى الله عليه وسلم. والثاني بل عجبت ويسخرون الله سبحانه وتعالى. عجبت يعني المخاطب وعجبت يعني المتكلم. نعم. فهنا اختلاف المعنى واختلاف اللفظ. وهذه ما يطلع منها الثلاث اشياء بس. وبالتالي ما في مجال للمشكك او انه يقول هذا القرآن في تعارض، في تناقض، في من اركان القراءه ان تكون موافقه للرسم العثماني. جميل. ايوه. لو جبت كل قراءه وخليتها من النقاط والحركات تجد ان كله نفس بعض. جميل. مثلا قوله تعالى والذين صلت لنبوئنهم، والروايه الثانيه لنثوينهم من الجنه غرفا. المعنى يختلف، اللفظ يختلف، لكن بالرسم لو شلت النقاط تصير وحده ما تفرق. مثل تعلمون يعلمون، جاء يذكرون يتذكرون. جميل. طيب ابو سعود، نبي امثله على القراءات العشر يعني مختصره، سنابات، يعني 10 سنابات، كل سنابه 10 ثواني، كل سنابه فيها قراءه، تقول لنا القراءه وتعطينا مثال. يلا. روايه من؟ ورش. يلا. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. الثاني الكسائي مثلا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. رواية حمزة مثلا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. يعقوب مثلا الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. مثل الراوي الثاني انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. من هو هذا؟ هذا رويس. قالوا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ابن كثير: سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. لا يؤمنون. هذا أبو جعفر. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. هذا حمزة، جبناه قبل كذا طبعا. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. الخلاف بالهمزة طبعا. أأنذرتهم. يعني أبو سعود من بقى ما قلنا اسمه؟ شو اسمه؟ بن ذكوان. جبناه. ما في اختلافات كثيرة يعني. بس بسألك عن آية أنا دايم أوقف عندها كثير: مجريها ومرساها. نعم. هذه إيش قصته؟ ليش إحنا نقراها بالطريقة هذه مع إني أحس إنها قراءة مختلفة يعني؟ الألف حق مجراها حتى تدل إنها ياء منقلبة عن ياء. فنميلها احنا لأنها تدل على ياء أصلا. مجريها. فنميلها تسمى هذه الألف المنقلبة عن ياء. مثل موسى الآن. الألف هذه منقلبة عن ياء. موسي يعني. أيوة، نجيب لك أمثلة. الأسماء نثنيهن. موسى تصير موسيان، الألف صارت في مكان الياء. صحيح. عيسى عيسيان، صارت عن ياء. وهذه الطريقة اللي استخدمها باللغة العربية لمعرفة أصل الألف. إذا بغيت تعرف أصل الألف فثنها، أو مثلا حولها إلى يعني فعل مثلا أو كذا. الأفعال ترد للشخص، مثلا اشترى ترد لنفسك تقول اشتريت، صارت الألف منقلبة عن ياء. جميل. فالقراء يميلون المنقلبة عن ذات ياء، منقلبة عن ذات ياء وعن ذات الراء. جميل. وذات الواو قليلة اللي يميلونه. جميل. هذا باب كبير اللي هو الإمالات، وليش فيه من الناس من يقلل يرفع للألف مثل الضحى فوق، منهم من يميل الضحى تحت ينقل. بسألك الآن أنت تجيز على الحفظ إنه حافظ القرآن كامل، ولا تجيز إنه عارف القراءات بس؟ لا، الحفظ والقراءات. يعني إنه حافظ القرآن بالقراءات العشر. يعني من ضمن كتاب معين، يعني من الشاطبية والدرة. جميل ما شاء الله. طيب بسألك الآن سؤال خارج إطار الموضوع، هو مش خارج قوي يعني نص نص. أنت يوم كنت صغير يا أبو سعود كنت شقي جدا، صح ولا لا؟ أذكرك يعني. الله الهادي. فسؤالي هو: هل القرآن اللي عقلك ولا عقلت قبل ما تحفظ القرآن؟ لا، هل أنت صدق عقلت قبل، يعني يوم كبرت شوي عقلت، ولا يوم حفظت القرآن بس هو اللي عقلك ربط شياطينك؟ والله ما أدري. تسمح لي أقول متابعيني عن مواقف من شطانتك؟ والله. تسمح لي ولا ما تسمح لي؟ لا، إذا تسمح لي أقول موقف واحد بس. تذكر يوم بغوا يعاقبونك وحجزوك في غرفة عمك بالدور الثاني، وش سويت؟ ولا أقول أنا رميت كل أشياء وأغراض والمكتب والكرسي مع الدريشة. يعني هم على بالهم بيعاقبونك وانت تحس الدعوة عليهم صدق، يعني فجرت الموقف. يعني كان ينبه هذا بمشروع انك انسان يعني بتصير مصيبة. فيعني كان يشوفك كنت صغير يقول انا اشوف يقول ما شاء الله، يعني شوف الفرق 180 درجة. فهذا هو اللي طبعا اسال السؤال هذا، انه يعني هل القرآن عقلك ولا وش اللي تحول، وش نقطة التحول بحياتك اللي خلتك فجأة تركض وتصير ما شاء الله عليك عاقل وحيوي وخجول؟ الناس بالمسجد. لما صرت إمام المسجد. ليه؟ تقريبا أميت الناس يعني من ثالث متوسط. ما شاء الله. صارت يعني كان قدوة وكذا. لازم تمسك نفسك ولا ودك أنت يعني. يعني كلمة أخيرة تقول للمتابعين يا أبو سعود. جزاك الله خير وشكرا على هالمقابلة البسيطة. الله يسلمك ويوفقك ويكتب لك النجاح.